السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. الكهوف هي عبارة عن مساحة خالية في عمق الأرض، وجد بعضها بفعل الطبيعة والبعض الآخر غير معروف كيف وجد ومن أنشأه. وتثير الكهوف إعجاب ودهشة الكثيرين، وهذا ما يجعلهم يقومون بجولة في جميع أنحاء كوكب الأرض للعثور على الكهوف العجيبة والغريبة واكتشاف ما بداخلها. ولا شك أن هذا وحده يضفي جانبا من الغموض والقلق. وفي هذا الفيديو سوف نتحدث عن أغرب 10 كهوف حول العالم. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 1. كهف كؤوس الجماجم في بريطانيا. غالبا ما سمعنا عن قصص آكلي لحوم البشر، تلك التي تملأ الأفلام السينمائية، ولكن هذا الأمر لم يكن مجرد بدعة درامية، إنما هو حقيقة، حيث وجد كهفا في منطقة شيدر جورج على تلال المنديب في إنجلترا. تبين أنه كان يسكنه آكلي لحوم البشر، بعدما وجد في هذا الكهف عدد من الهياكل العظمية لبشر وحيوانات، تحتوي على علامات تقطيع وتكسير مع إزالة اللحم منها. وأشارت بعض الأدلة أنهم كانوا يأكلونهم، ذلك بالإضافة لعدد من الجماجم البشرية التي تم نحتها لاستخدامها مثل الكؤوس أو الأواني. وقد تبين أنهم استخدموها لتصبح كأسا صالحا لتقديم الدم والمشروبات، فلقد عثر على بقايا دم في هذه الكؤوس الجمجمية، مما يدل على استعمالها في شرب الدماء. رقم 2. كهوف شعب المايا الغارقة في المكسيك. وهي من أغرب الكهوف التي تم اكتشافها في العالم، وتضم مجموعة من أنظمة الكهوف المغمورة، مثل تلك التي تعرف بسيستيما ساك أكتون ودوس أوغوس، والتي تسمى أيضا بكهوف كينتانا-رو نسبة لوجودها في ولاية كينتانا-رو في الجزء الشرقي من شبه جزيرة يوكاتا بجنوب شرق المكسيك. والغريب في الأمر أن هذه الكهوف كانت مملوءة تماما بالمياه الجوفية النقية في منطقة استوائية ذات جو حار. ولم تكن هذه الكهوف التي تعمل بمثابة خزانات طبيعية للمياه الجوفية تمثل لشعب المايا مصدرا لا غنى عنه للمياه فقط، بل كانوا أيضا يعتقدون أنها مداخل مقدسة للتقرب إلى آلهة المطر، عن طريق إلقاء القرابين وصفائح الذهب والأواني المملوءة بالحلي. وقد تم اكتشاف بقايا حيوانات وبقايا عظمية للبشر وبقايا أشياء خزفية تخص شعب المايا. وكانوا يعتقدون أيضا أن الأموات سيمرون عبر هذه الكهوف إلى العالم الآخر. وبالرغم من أن الكهوف كانت مصدرا أساسيا للمياه لشعب المايا خلال الفترة بين عام 2000 قبل الميلاد إلى عام 1546، إلا أنها لا تزال كما هي مغمورة بالمياه، وذلك بالإضافة إلى أنها تعد وجهة جذابة يتوافد إليها السياح من حول العالم. لمئات الكهوف والمسالك الطبيعية المغمورة بالمياه الجوفية الزرقاء، والتي تمتد لحوالي 348 كيلومترا أسفل الغابات الخضراء الكثيفة على ساحل البحر الكاريبي. رقم 3. كهف أوردا في روسيا. وهو أكبر كهف جبسي تحت الماء، ويقع في الكيان الفيدرالي الروسي بيرامكراي، ويبلغ طوله أكثر من 5 كيلومترات، لذلك فهو يشبه المتاهة لأنه متشعب بدرجة كبيرة. ويتكون الكهف بالكامل من صخور جبس هشة، ولذلك فإن الكهف عرضة للضرر بسهولة. ويتميز هذا الكهف بمياهه النقية شديدة الصفاء، مما يجعل الرؤية واضحة جدا تحت الماء. ولكن تتراوح درجة الحرارة فيه ما بين 3 درجات مئوية إلى 20 درجة مئوية تحت الصفر، مما يصعب على الباحثين والغواصين الاستمرار في التواجد داخل الكهف للاستكشاف، مما جعل هذا الكهف أكثر غموضا. وذلك أدى لظهور الأسطورة التي تحكي عن سيدة كهف أوردا، الذي قيل أنها شوهدت في عام 2013، وأنها تعيش في الكهف وتظهر للبشر متجسدة في شكل روح لتقوم بحماية الكهف. رقم 4. كهف مجلس الجن في سلطنة عمان. ويقع في محافظة مسقط بسلطنة عمان، وهو على غير ما يبدو عليه من الخارج، فلا يدل عليه من الخارج إلا 3 فتحات في سقفه. تبدو للناظر أنها حفرة صغيرة ليست ذات أهمية، ولكن هذه ال3 فتحات هي المداخل للكهف، وهم مصدر إضاءته الطبيعية. ومن الداخل هو كهف ضخم من الحجر الجيري،
تبلغ مساحة أرضيته 58 ألف متر مربع وسعته حوالي 4 ملايين متر مكعب. ويبلغ ارتفاعه من 120 إلى 178 مترا. ويعرفه البعض بأنه مكان لاجتماع الأرواح داخل العالم الخفي تحت الأرض. فعند الاقتراب من الكهف قد تسمع الأصوات الغريبة التي تصدر منه. كما يتناقل القرويون الحاليون الذين يعيشون بجوار الكهف. وفي الداخل سوف ترى على جدرانه خيالات تتحرك وتنتقل. وقد تم تفسير ذلك أنه ثمة تجويفا في سقف الكهف، يتسلل منه الضوء إلى الحائط الأيمن عاكسا معه ظللا متحركة. ذلك بالإضافة أنك سوف تقابل بعض الطيور والخفافيش، وبعض الزواحف مثل الثعابين وبعض بقايا هياكلها العظمية التي لقت حتفها. رقم 5. كهف الوحوش في مصر. وهو الكهف الذي كان وما زال لغزا عند الكثير من العلماء والكثير ممن زاره. وتم اكتشافه عام 2002 في الصحراء الغربية بمحافظة الوادي الجديد، بالقرب من الحدود الجنوبية الغربية بين مصر وليبيا. وقد وجد الباحثون أنه يضم أكثر من 5000 شخصية، محفوظة جيدا على جدران الكهف قبل 7000 عام، ومطلية بأصباغ حمراء وصفراء وبيضاء وسوداء. وتشمل رسومات لأشكال بشرية راقصة ووحوش ومخلوقات أسطورية ومخلوقات بشرية عديمة الرأس، بالإضافة لمئات من البصمات لأيادي تشبه بصمة أيادي الأطفال. ولكن أكد الباحثون أنها ليست لأيادي الأطفال وليست لأيادي بشرية من الأساس، نظرا لأنها صغيرة وطويلة بشكل ملحوظ ولا تتوافق مطلقا مع شكل الأيدي البشرية، مما دفع الناس إلى تسمية الكهف بكهف الوحوش. وقد أجريت العديد من الدراسات وتعددت الآراء حول تلك الرسومات، وحول بصمات الأيدي التي رسمت على جدران الكهف حتى يتم التعرف عليها. وأفادت بعض الدراسات أن بعض هذه الرسومات من الفن الصخري. ومن ضمن الآراء أيضا أن الرسومات ليست محفورة فقط، وإنما هي زخارف تم طبعها، وهي قريبة الشبه بأيدي السحال أو أيدي التماسيح الصغيرة. ولكن تم نقد ذلك بأنه تم طبع جميع بصمات الأيادي في نفس الوقت تقريبا وبنفس نوع الصبغة. ومن المستحيل القول أن المخلوق قد فعل ذلك بنفسه، أو أنه تم الضغط على أيدي المخلوق وهو حي للرسم على جدار المعبد، إلا إذا كانت يد الحيوان مقطوعة حديثا لاستخدامها في الرسم على جدار الكهف. رقم 6. كهف كروبيرا في أبخازيا. ويقع في أرابيكا ماسيف في مدينة غاغرا غرب جمهورية أبخازيا المستقلة عن دولة جورجيا. وقد كان يطلق عليه خلال الثمانينات اسم كهف فورونيا، ويعني بالروسية بكهف الغربان، وذلك لأنه تم إبعاد العديد من أسراب الغربان التي كانت تتواجد عند مدخله، والتي ما زالت تعشش في حفر بالمدخل. ويبلغ عمق كروبيرا 2256 مترا، فهو أطول من برج خليفة 2.5 وأطول من برج إيفل 6 مرات ونصف. ويعد كهف كروبيرا من أكثر الكهوف غرابة، ليس فقط بسبب الممر الرأسي المهيب الذي يأخذك مباشرة في رحلة مخيفة تحت الأرض، لكن أيضا بسبب ما ستجده من حياة كاملة مكونة من كائنات حية تأقلمت على العيش في الأعماق، مثل العوالق والحشرات الزاحفة والقشرية وأشباه العقارب وغيرها، بالإضافة لكائنات تعيش فقط في كهف كروبيرا مثل أحد أنواع المفصلية المسماة بلوتومورس. رقم 7. كهف سوالوس في المكسيك. ويقع في ولاية سان لويس بوتوسي بالمكسيك، ويصل عمقه إلى 512 مترا، وإنه على غير ما يبدو عليه، فإن مدخل الكهف يكاد يكون دائرة قطرها حوالي 30 مترا من الخارج، لكن قطر القاع أكبر بحوالي 10 مرات من قطر المدخل، لذا فإن شكله مخروطي يشبه الزجاجة، وهو عبارة عن ممر رأسي ممتد للقاع دون أي عوائق حجرية، ومن الخارج لا يظهر عليه ضخامته، لكنه في الحقيقة يمكنه أن يبتلع إحدى ناطحات سحاب نيويورك داخله بكل سهولة. والأمر الغريب في هذا الكهف أنه ما زالت بعض أسراب من الطيور تعيش داخل أعماق هذا الكهف، فإنك خلال الرحلة وحتى الوصول للقاع العميق سوف تلاحظ الكثير من الفجوات داخل الجدران العملاقة، والتي هي أماكن تعشش فيها الكثير من الطيور، ولذلك فإنه غير مسموح النزول للكهف إلا في أوقات محددة خلال اليوم عند شروق الشمس، بعد مغادرة الطيور للحفاظ عليهم وعدم إزعاجهم. رقم 8.
كهوف حشرات سراج الليل في نيوزيلندا، وهي من أغرب الكهوف التي وجدت في العالم، والتي تقع في بلدة وايتومو جنوب أوكلاند في الجزيرة الشمالية لنيوزيلندا. وعلى الرغم من الجمال الخاطف الذي يميزها إلا أنها مثيرة للرعب، فبمجرد أن تدخل هذا الكهف ستشعر بأنك في كوكب آخر مختلف تماما عن كوكب الأرض. فسوف تجد داخل هذه الكهوف أنها تمتلك في أرضها نهرها الخاص الذي يمر عبر غرف الكهوف. والمدهش أنها تمتلك في سقفها سماء خاصة بها غاية في الجمال، والمليئة بملايين النجوم اللامعة باللون الأزرق المائل للخضرة. إلا أن هذه النجوم التي تجذب الانتباه سرعان ما يتلاشى جمالها ويتحول لرعب، لأنك ببساطة سوف تكتشف أنها يرقات من ديدان عنكبوتية متوهجة تسمى لومينوسا، وتمتاز بتلك اللمعة المضيئة في الظلام التي تساعدها على اصطياد الفريسة. رقم 9. كهف فرايا ناخون في تايلاند. ويقع جنوب منتجع هواهينا في الجزء الجنوبي من تايلاند بمقاطعة براشواب خيري خان. ويعد كهفا من أجمل الكهوف وأكثرها روعة. يضم حفرة على السطح مليئة بالأشجار الخضراء الكثيفة والغلاف الجوي حوله صامت بشكل غامض. والحقيقة التي لا يعرفها الكثير أنه يضم جناحا ملكيا صغيرا داخل الكهف، والذي أمر ببنائه قديما الملك شولا لون فيكورن، احتفالا بزيارته لهذا المكان الذي وقع في حبه. ويقع ذلك الجناح في الكهف الثاني عبر مسار خشبي قصير يسمى مسار التمساح، ويأخذك من الكهف الأول للكهف الثاني وعلى تلة محاطة بالأشجار والنباتات. وفي وقت معين من اليوم يسقط ضوء الشمس عليهم من حفرة دائرية في سقف الكهف، ليضيء هذا الجناح فيخيم في الكهف اللون الذهبي والأخضر، مع الصفاء والهدوء التام والشعور الذي لا يوصف. رقم 10. كهوف باتو في ماليزيا. وهي مجموعة كهوف عملاقة متكونة من الحجر الجيري في منطقة جونباك بإقليم سلاغور في ماليزيا. ويتكون من 3 كهوف رئيسية متداخلة ضخمة وعدد قليل من الكهوف الأصغر. ويميزهم ذلك التمثال العملاق الذي يرحب بك عند المدخل، وهو أكبر تمثال معروف لإله الحرب في الميثولوجيا الهندوسية، وهو مطلي كاملا بماء الذهب. ويوجد أمام السلالم العملاقة المؤدية لأكبر الكهوف ذو السقف العالي جدا والمعروف بكهف الهيكل. ويحتوي على المعابد والزخارف واللوحات الفنية، بالإضافة للتماثيل العملاقة المنتشرة داخل الكهوف الرئيسية، وكذلك البحيرة الضخمة وما تحويه من نافورة رائعة المنظر وأسماك الزينة الملونة. ولكنك سوف تقابل الكثير من قردة المكاوي الحقيقية أيضا، والتي لا تزال تسكن تلك الكهوف وتنتشر بكثرة في أماكن تواجد السياح لانتزاع طعامهم. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.